هي الحكومة المصرية بتفرض ضرائب جديدة على الناس؟ أنا مصطفى الغريب ودي فيديوهات السؤال الصح. الفترة اللي فاتت كان في كلام كتير عن الفاتورة الإلكترونية، وفي بعض النقابات أعلنت موقف معارض ليها، وكان في شد وجذب كبير. خلينا في البداية نسأل، هل دي ضريبة جديدة؟ الإجابة لأ. طيب أمال إيه؟ أنا هقولك. كل الفكرة إنه من ضمن منظومة التحول الرقمي اللي بقت موجودة في كل القطاعات، مصلحة الضرايب أعلنت بس إنها هتغير طريقة دفع الضريبة من الفواتير الورقية لفواتير إلكترونية. شفت بقى كل الدوشة دي علشان بس هنغير الطريقة، مش ضريبة جديدة ولا حاجة. هي إيه الفاتورة الإلكترونية دي أساساً؟ الفاتورة الإلكترونية هي مستند رقمي بيثبت معاملات بيع السلع أو تقديم الخدمات، يعني زي الفاتورة الورق اللي بتاخدها من أي مكان بس دي رقمية اهي مش محتاجه حاجه. المستند ده بيتم اعداده والتوقيع عليه الكترونيا، وبيتم ارساله واستقباله عن طريق منظومه الفواتير الالكترونيه وبمعرفه الممول، وكمان بيتم التحقق منه ومراجعته في ساعتها من خلال مصلحه الضرائب. منظومه الفواتير الالكترونيه ليها خصائص مهمه زي ايه؟ هقولك. وجود رقم مميز لكل فاتوره، وكمان وجود شكل ومحتوى موحد لكل فاتوره جوه المنظومه بتتيح تكويد موحد للسلع والخدمات، وكمان الفواتير بتشمل توقيع الكتروني، وده بيعني تامين كامل لبيانات الفواتير للمستخدمين. طيب ايه هي اهم مميزات الفواتير الالكترونيه دي؟ هي ليها كذا ميزه هقول لكم عليها. سهوله تبادل البيانات الالكترونيه، التخلص من فكره جمع البيانات الورقيه، وده في اطار التحول الرقمي والميكنه. في عندك برضو الحفاظ على السجلات وعدم ضياعها، وفي حاجه مهمه برضو انخفاض التكاليف وسهوله الفحص الضريبي، والاهم بقى القضاء على الاقتصاد غير الرسمي. طيب هي ليه الدوله عايزه تطبق فكره المنظومه الالكترونيه على المحامين والدكاتره والمحاسبين الخ؟ الخطوه دي جت بسبب الضرايب. احنا اتكلمنا قبل كده عن موضوع الضرايب ده وموازنه الدوله، هسيب لكم اللينك بتاعه في التعليقات. لازم تبقى عارف ان عمليات خضوع المهنيين او ممولي ضرائب المهن الحره بيتم استقطاعها وفقا لقانون الضريبه على الدخل وتعديلاته برقم 91 لسنه 2005، ودي بيتم استقطاعها من خلال الخصم من المنبع او من خلال السداد الضريبي السنوي. في بعض المهن بيكون صعب فيها تحديد القيمه مقابل الخدمه اللي بيتم تقديمها، يعني مثلا بيبقى صعب تحديد مقابل الاتعاب لكل عميل بالنسبه للمحامين. فالخطوه دي جايه لتنظيم الموضوع وحفظ حقوق الدوله، واللي هي هنا متمثله في الضرايب. انت شغال وبتاخد حقك وبتكسب، والدوله برضه ليها حقوق عليك زي ما الموظفين والشركات وكله بيدفع. ومن هنا جت فكره الفاتوره الالكترونيه، وهي للمساواه بين الجميع في جمع الضرائب. طيب هو ايه سبب رفض بعض النقابات لتطبيق الفاتوره الالكترونيه على المنتمين ليها؟ المحامين مثلا قالوا ان الشغل على قضيه واحده ممكن يستمر لسنتين، وبالتالي مهنته ممكن تكون بعيده شويه عن قائمه السلع او الخدمات المتعارف عليها، واللي هي هيكون سهل تطبيق المنظومه عليها. في برضه بعض الاصوات قالت انه مش منطقي يتم تطبيق رسوم على خدمه مهنيه زي الخدمه الطبيه مثلا ومساواتها بالخدمات التجاريه. لازم تبقى عارف ان الايصال ده منصوص عليه في الماده 73 من القانون 187 لسنه 1993، يعني من 29 سنه. اللي هو حضرتك كمقدم خدمه او سلعه، اي حد بيستفاد من اللي بتقدمه والمفروض تديله وصل موضح فيه القيمه والتاريخ وموقع كمان. وتكرر كمان النص على الايصال ده في قانون الضرائب على الدخل رقم 91 لسنه 2005، واللي هو ساري لحد الان في الماده 78 منه. في الاخر لازم نبقى عارفين ان اي قرار من النوع ده اكيد مش هنلاقي توافق عليه، وخصوصا من الناس اللي هتطبق عليهم، لانه هيترتب عليه دفعهم لفلوس حتى لو كانت حق الدوله برضه ما قفلتش ودانها عن اصحاب المهن الحره اللي اعترضوا. وزاره الماليه اعلنت تاجيل التسجيل على منظومه الفاتوره الالكترونيه لاصحاب المهن الحره لحد 30 ابريل اللي جاي، وده كمهله اخيره. وهيتم تشكيل لجنه مشتركه من مصلحه الضرائب ومختلف الفئات المستهدفه، وبما فيهم اعضاء النقابات المهنيه، وده لدراسه وتذليل كل التحديات اللي بتواجه تسجيل الشرائح المستهدفه في المنظومه. وبكده السؤال الصح هنا يكون، هل من العدل ان الناس تدفع ضرائب وناس تانيين لا؟ سلام.